اللهم صل وسلم على سيدنا محمد يا رب السيد الكامل كلنا اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم أجعل الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم اشف على مرضانا يا شافي يا شافي إلى شفاء غير الله دعوتنا يا مولانا دعوات وصلى الله تعالى على خير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله يا مولانا يا الله.